سلام مسيو، اليوم باش نحكيو على البنات في رمضان. Bon bien sûr مش البنات الكل. في رمضان البنات الكل يصيموا presque. يا بنايا يا اخي فاطرة انت شنو؟ هبتي انتقي مليح من قبيلة وانت تمتم. مريضة يا امي مريضة. باه ياي صاي صراحة. هيا قوم هيا عندك جمعة تو مادة الأربعة اجا عاوني. مازلت كرشي توجع يا امي، مازلت كرشي توجع، ما مانيش عارفة شنو هي، سبحان الله مانيش عارفة، كرشي توجع، كرشي توجع، تحبني نعمل؟ باهي باهي OK. ها بنايا 15 يوم راكم انت ممدودة في الفارس، عاملة عملية ولا شنو حكاية؟ قومي عاد عاوني في الدار. ما نعرفش يا امي كرشي سبحان الله 15 يوم، اش تحبني نعمل؟ نتقلب نعمل roulade انا، كرشي توجع ما نعرفش، انا بدي مصدومة، اول مرة تصير اقسم بالله اول مرة مصدومة. تا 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 نشوف normalement انا شفت طبيب لاباس لاباس هكا هاو لاباس. هيا هاو في رمضان ça va تو تحس روحك تفرهدت؟ هاي ça va تو ça va تفرهدت خير شوية. باهي مالا قومي باش تعاونيني في قضية الدار غدوه على العيد. هاي هاي كرشي هاي هاي كرشي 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 يا امي يا امي يا امي كرشي. ولازمك تعرف خويا في رمضان البنات يتقلبوا 360 درجة وتهبط عليهم التقوى والهداية، والشيء هذا تكبتيه في الفيسبوك راهو من اللي كانوا يكتبوا Hi amigos، ايا شكون ماشي البليونير ليلى؟ يوليو يكتبوا اللهم اغفر لنا جميعا. À part محسن هكا الساقط والله لا يوليها راجل. وشفت رمضان ولا مش رمضان فما حكايات عند البنات impossible يتبدلوا. حقا اسمعيني، وين صليت البارح التراويح؟ البارح في كرتاج صليته انا. كرتاج؟ انا صليته في Lac deux اللي يقول لك اقسم بالله اقسم بالله يلي عندهم امام راغب علامة، راغب علامة لم شلا الصوت copier-coller يا بنتي، هو الصوت لحمي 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 يشوق لحمي يشوق. ها واو اللي قال لك Lac deux انا نصلي. وشفت الطفلة في رمضان تتبدل حتى مع صاحبها راه. عزيزتي اعطني بوسه عاد. بوسه راها لفعت بوسك. استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي يا ربي، قاعد تشوف فيه خاطيني انا خاطيني، استغفر الله يا ربي. وراس ميمتي كلكم كيف كيف، الاولاد الكلكم كيف كيف، عرفتك مش على خاطر كلمتني في التليفون قلت لي ما فما حتى حد في الدار وانا خذيت تاكسي وجيت نجري معناها. يا خويا يا خويا الاولاد ما تتبدلوش اقسم بالله، هي وطلعت من حلب نرجس عرفتك. باهي وكي ناخذ لك ال sac اللي عاجبك. Sac ان الله غفور رحيم. وفما حاجة برك رد بالك، و je dis bien رد بالك تعملها المراة في رمضان. ها عزيزي اش قالك في الشوربة؟ Ça va. شنو؟ Ça va؟ شو كي يقول لي ça va؟ شنو ça va؟ شنو؟ نقيس في مريول انا تقول لي ça va؟ يا مش هبلني شنو؟ اقسم بالله نوريك ال ça va. وما تنساوش تحطوا j'aime على الفيديو و j'aime على ال page و abonnez على ال chaîne YouTube. وما تنساوش عاد ان شاء الله نتقابلوا الناس الكل 16 جوان في مسرح سيدي ظاهر في سوسة، على خاطر المسرحية خرجت واسمها مش normal.